هذه الأهداف استحقت أن يضحي الحسين بن علي هذا الصبط العظيم بدمه من أجل الإسلام وأهدافه. إن الوحدة بين المؤمنين خيار إسلامي استراتيجي لا يمكن التخلي عنه أو مفارقته ولو للحظة واحدة. أي فعل لنا، أي قول لنا، أي عمل لنا أحمل شعارا دنيويا أو أخرويا، حتى لو حمل اسم الحسين، إذا كان هذا الكلام وهذا الشعار وهذه الراية وهذا المبنى وهذا الموكب يفرق بين المؤمنين، فإن الحسين بريء منه. الحسين وحدة للمؤمنين. إنما ما يفرق المؤمنين حتى لو كان باسم الدين إنما هو الهوى الذي يحمل ظاهرا اسم الدين، ولكن ما يحركه في الباطن حقيقة هو عبادة الهوى الشيطاني. الحسين عليه السلام هو الإسلام، والإسلام هو الحسين، ولا طريق إلى الإسلام إلا بالحسين. أي إنسان يبتعد عن الحسين فهو ابتعد عن الإسلام، وأي إنسان يبتعد عن الإسلام فهو ابتعد عن الحسين عليه السلام. الحسين في كربلاء بدمه، بعياله، بأبنائه، بشهدائه، بأصحابه، بنسائه، بكل ما لديه، إنما كان ينادي ويلبي تلبية الإسلام. كل ذلك كان في الحسين ينادي لبيك يا إسلام، لبيك يا إسلام، لبيك يا إسلام، لبيك يا إسلام، لبيك يا إسلام. لا عزة في حياة ولا حتى بعد الممات، لا عزة أبدا إلا مع الحسين. ومن أراد العزة فليتمسك بمبادئ الحسين، من المبادئ الحقة التي لا تغادر شريعة الله لحظة واحدة، لا في تفكير ولا في سلوك ولا في عمل ولا في أي منحة من مناحي الحياة. لذلك انطلق شعار الحسين المجلجل والذي خلد وسيخلد ليرفع راية الحق بعزة المؤمنين، حتى ظهور الإمام المهدي المنتظر. شعاره الذي قاله في وجه الظالم، وهو في وجه كل ظالم، حتى لمن يظلم نفسه فليقل لها شعار الإمام الحسين ويتذكره أبدا ودائما: ألا إن الدعي ابن الدعي قد ركز بين اثنتين، بين السلة والذلة، فيهات من الذلة، فيهات من الذلة، فيهات من الذلة، هيهات من الذلة، هيهات من الذلة. جاء نمرود وسقط، جاء فرعون وهلك، جاء صدام وهلك، جاء الشاه وهلك، جاء بنو أمية وهلكوا، جاء بنو العباس وهلكوا، جاء من جاء وستذهب الدنيا بمن فيها، لكن راية الحسين ستبقى خفاقة وسيبقى شعارها ما دامت الحياة قائمة على الأرض. فليسمع كل طاغية هذه الراية ستظل ما دامت الأيدي مرفوعة. ارفعوا أيديكم، هذه الآية، هذه الأيدي، هذه الأكف هي راية الحسين في وجه كل ظالم، وهي التي ستنادي وستظل تنادي إلى ظهور الإمام المهدي وبعد ظهوره، حتى يرسل الله الأرض ومن عليها: لبيك يا حسين، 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 لبيك يا حسين.